عليكم أعزائي المتعلمين. معكم الأستاذة جدين جهاد، أستاذة في مادة الرياضيات من قناة مات جهاد. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله سنتعرف على ما هو واسط قطعة، كيف أنشئ واسط قطعة، وأيضا الخاصية المميزة لواسط قطعة. إذا عندنا التعريف، ما هو واسط قطعة؟ التعريف يشمل نقطتين مهمتين، النقطة الأولى والنقطة الثانية. كنقول في التعريف على أنه واسط قطعة هو مستقيم المار من منتصفها والعمودي على حاملها، أي العمودي عليها. إذن واسط قطعة هو مستقيم. ما هو المستقيم؟ شنو الميزة اللي فيه؟ عمود يمر، عفوا النقطة الأولى يمر من المنتصف، يمر من منتصف القطعة. إذا هو مستقيم يمر من منتصف القطعة، وعمودي، إذا زائد عمودي على، كنقولوا حاملها أو لا عليها. حاملها بمعنى عندي قطعة ام ان، هذه هي القطعة ام ان كيف ما شفنا في الفيديو السابق. غادي نخلي لكم اللين ديالو تحت في صندوق الوصف، فيديو مهم فيه اساسيات الهندسه. اذا بالنسبه للقطعه ام ان فالحامل ديالها هو المستقيم ام ان، واضح؟ اذا عمودي على المستقيم ام ان يعني عمودي على حامل القطعه. اذا غادي نشوفوا هذا المثال، هذا ثلاثه ديال الاشكال. السؤال المطروح هنايا، ما هو الشكل الذي يعبر عن ان المستقيم دي هو واسط القطعه A B؟ إذا من بين الأشكال التالية ما هو الشكل الذي يعبر عن واسط قطعة؟ إذا قلنا على أنه يكون عمودي عليها مار من منتصفها، عمودي عليها مار من منتصفها. إذا نشوفوا الشكل الأول، هل هو يمر من المنتصف؟ هنا كيف ما كتلاحظ عندي هنايا من خلال الرمز على أن هذه المسافة لا تساوي هذه المسافة هذه. إذا لا يمر من المنتصف، واخا كيبان لي هنايا على أنه عمودي، إذا لم يستوفي الشرطين. إذا بالنسبة للشكل الأول فهو لا يعبر على أن د هو واسط القطعة A B. نشوفوا الشكل رقم 2. إذا كما كتلاحظ معايا في الشكل هنايا، نعم هو المستقيم د يمر من المنتصف. علاش؟ عندي المسافة هنايا تقايس هاد المسافة اللي عندي هنايا، ولكن هل هو عمودي على القطعة؟ هل هو عمودي عليها؟ لا، هذا المستقيم د ليس بعمودي على AB، وبالتالي فالشكل رقم 2 لا يعبر عن واسط قطعة. نشوفوا الشكل رقم 3. إذا بالنسبة للشكل رقم 3 ماذا تلاحظ؟ على أن المستقيم د يمر من المنتصف، وأيضا المستقيم د عمودي على AB، عمودي على AB، وبالتالي فإن الشكل رقم 3 هو الشكل الذي يعبر عن أن د هو واسط القطعة AB. مفهوم؟ إذا الآن سنمر لكي نرى كيف أنشئ واسط قطعة. هناك طريقتين لإنشاء واسط قطعة. طريقة نقدر نسميوها كلاسيكية، واضح؟ والطريقة الثانية هي طريقة أكثر عملية وأكثر اللي كنخدموا بها أكثر في إنشاء واسط قطعة. الطريقة الأولى هي كما قلنا طريقة كلاسيكية، يعني مثلا عندي طول القطعة 3 سنتيمتر، نأخذ مثلا طول القطعة 3 سنتيمتر، سننشئ واسط قطعة. إذا أول حاجة غننشئ قطعة طولها 3 سنتيمتر، إذا أحدد أولا عليها المنتصف. إذا كان طول هذه القطعة 3 سنتيمتر، إذا المنتصف اش غادي يكون؟ هو 1.5. كنحددو عليها المنتصف، الرمز ديال تقايس. إذا ناخذ القطعة MN. مفهوم؟ إذا نشأت قطعة، نشأت المنتصف. قلنا الآن الحالة الثانية في التعريف، أو النقطة الثانية في التعريف هي أنه يكون عمودي عليه. إذا غادي ننشأ مستقيم عمودي على MN مار من المنتصف، عمودي على MN مار من المنتصف بطبيعة الحال بالكوس. وأقوم بتنفيذ المستقيم. إذا نسميو المستقيم مثلا دلتا، رمز التعامد. إذا المستقيم
دلتا عمودي على القطعة ام ان. اذا اول حاجه غادي نديرها غادي نجي وغادي نرسم قطعه، مفهوم؟ بلا ما نعرف انا طول القطعه فقط نجي ونرسم قطعه. مثلا اولا عندي قطعه الارض، نرسم قطعه بهذا الشكل. ما عرفش انا طول ما هو طول هذه القطعه. نسميو القطعه ا بي. اذا وغادي ناخذ البركار، غناخذ البركار ديالي، غادي نفتح الفتحه ديال البركار باي طريقه غنفتح، يعني كنشوف بعيني فين غادي يكون المنتصف. المنتصف ما غاديش يكون هنا بطبيعه الحال، ما غيكونش المنتصف هنا. اذا المنتصف تقريبا غادي يكون هنا. كنجي ونفتح الفتحه، نفوت هذاك المكان ديال المنتصف شويه، واضح؟ اذا تقريبا انا بعيني غنعرف ان المنتصف غيجي هنا، فالفتحه البركار كناخذها اكبر من داك التقدير ديالي للمنتصف، مفهوم؟ وهاد الفتحه اللي كنفتح عليها البركار كنحافظ عليها في هذا الشكل، هذا الانشاء كامل ما نغيروش الفتحه. اذا كنجي لطرف القطعه الاول وكندير قوس فوق القطعه بهذا الشكل وقوس تحت القطعه بهذا الشكل، مفهوم؟ بنفس الفتحه كنجي لطرف القطعه الاخر وكندير قوس فوق القطعه بهذا الشكل هذا وقوس لتحت، مفهوم؟ بالنسبه للبركار دائما ملي نجي ناخذ واحد الفتحه ديال البركار خاصني نعرف على ان الفتحه هذه راه مهمه، ما خاصنيش نشد في الجهه فين عندي القلم الرصاص ولا فين كاين الطباشير، ما كنشدش في الجهه، دائما كنشد في الجهه فين كاين الابره ملي كنحدد الفتحه والفوق باش ندير. اذا وسط القطعه من اين سيمر؟ سيمر من هذه النقطه اللي حصلنا عليها هنا وهنا، من ثم غادي يمر الواسط ديالي. واضح؟ ثم كنمسح الزيادات ديال البركار. دائما لي زاكسيسوار ديال هذا الشكل هذا ما نساوهمش. شنو هما؟ هي الرمز ديال التعامد والرمز ديال التقايس. اذا المستقيم دي هو واسط القطعة A B. إذا الآن سنمر إلى آخر جزء من هذا الفيديو هذا اللي هو الخاصية المميزة لواسط القطعة. إذا كتشوف معايا هنايا عندي واحد النشاط قصير جدا، كتلاحظ معايا هنايا في الشكل عندي قطعة A B والدي المستقيم D هو واسط هذه القطعة، واضح؟ وعندي 3 ديال النقط هي تنتمي إلى المستقيم D. النقط E و F و N تنتمي إلى المستقيم D، وهذا المستقيم D هو واسط القطعة A B، فهم؟ إذا مطلوب مني في هذا النشاط هو مقارنة المسافتين EA و EB. المسافة EA المسافة EB. نقارن المقارنة ديالي. مقارنة يعني بمعنى هل هما متقايستان؟ هل إحداهما أكبر من الأخرى؟ واضح؟ لنقارن المسافتين FA و FB. FA و FB. ثم لنقارن المسافتين NA و NB. NA و NB. إذا هنايا بغيتي تقارن، ناخذ المسطرة ونحسب المسافة EB ونقارنها مع المسافة EA ونحط هنا المقارنات ديالي في كل حالة، أولا الأسهل والأوضح بالنسبة لينا هو أنني نستخدم البركار، الفتحة ديال البركار. إذا غادي نجي ونشوف المسافة EA ونفتح الفتحة البركار ديالي على المسافة EA بهذا الشكل هذا، ونجي نقارن المسافة EA مع EB. ماذا تلاحظ بالنسبة للمسافة EA و EB؟ EA و EB. إذا
هنايا كنلاحظوا على انهما متقايستان. اذا شنو غادي نكتب هنايا؟ المسافه اي ا تساوي المسافه اي بي. ثم بنفس الطريقه سنقارن اف ا و اف بي. كنجيو ناخذ البركار ديالي ونقارن المسافه اف ا مع المسافه اف بي. واضح؟ اذا حتى هما متقايستان. اف ا المسافه اف ا تساوي المسافه اف بي. ثم سنرى بالنسبه للنقطه ان ونقارن المسافتين ان ا و ان بي. حتى هي ماذا تكون؟ كيفاش غنلقاوها؟ نعم، حتى هي متقايستان. حتى هاد المسافتين هادو ان ا و ان بي مسافتين متقايستان. اذا من هاد الشيء هذا اللي عندنا هنايا، من هاد الجدول اللي خرج لنا، غادي نستنتجوا الخاصيه المميزه لواسط القطع. غنستنتجوا الخاصيه المميزه. اشنو هي الخاصيه المميزه؟ كتقول على انه اي نقطه تنتمي الى واسط القطعه تكون متساويه المسافه عن طرفيها. تكون متساويه المسافه عن طرفيها، يعني انك اذا خديتي اي نقطه تنتمي الى واسط القطعه فانك ستجد ان المسافه اي ا تساوي المسافه اي بي، بحيث اي ينتمي الى واسط القطعه. خذ هذه النقطه حيثما شئت من الواسط. اي نقطه بغيتي خذها ستجدها متساويه المسافه عن طرفيها، مميزه لواسط قطعه. واش تقدر تعاود مورايا؟ يلا. نعم، ماذا قلنا؟ كل نقطه تنتمي لواسط القطعه تكون متساويه المسافه عن طرفيها. تكون متساوية المسافة عن طرفيها، عن طرفي القطعة، عن طرفي القطعة. هذه هي الخاصية المميزة لواسط قطعة. وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو هذا كان مفيد بالنسبة لكم، وكنتمنى على انه واسط قطعة وانشاء واسط قطعة وما هو واسط قطعة يكون من خلال هذا الفيديو هذا اصبح واضح جدا. كنتمنى لكم التوفيق وشكرا بزاف لكم. وما تنساوش على انكم توضعوا لي دي كومونتير الا عندكم شي اسئله، الا عندكم شي اقتراحات، اذا عندك شي سؤال في هذه الفقره اللي درت دابا ما فهمتيهاش او في فقرات اخرى، ضعوا لي التعليقات ديالكم تحت. استعد جدا بقراءتها. والى اللقاء.